سمع الله لمن
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أرسله له بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيها فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أمة وأشدهم في الله عمر قال كما حيان وأطلال وأطلال عليه وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شمال أهل الجنة محمد رسول الله ورسوله. اللهم اغفر لنا وولده وصحبه الله وبارك الله رضي الله عنهم وعن الصحابة أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم أعن أصحابي الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ومن أحبهم ومن أحبهم وأنا من أقبلهم فإن أقبلهم رسول خير ثم الذين يرون ثم الذين يرونهم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل تلاوتنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا. اللهم من آتنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين ومقدساتهم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.